عليكم يا جماعة. اليوم لولو وتوتو مسوين كيكات. اصبر يا توتو كذا نجنن. المهم يا جماعة نبي نشوف من احسن كيكة. يلا let's go، كل واحدة تجيب كيكتها. يلا روح جيب كيكتك انت. يلا طبعا هم مساعدين ماما، في واحدة مساعدة ماما في كيكتها والثانية مساعدة ماما في كيكتها الثانية. بابا شوفني، شوف كيف حلوة. تعالي توتو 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 يا جماعة، ما تقدر تشيلها بس ما شاء الله والله حق توتو. لا دقيقة دقيقة دقيقة، الحين نشوف من أحسن كيكة يا جماعة. let's go. والله حتى حقتك يا تبشر بالخير؟ تبشر بالخير. طب هذه ما تبشر بالخير. من أحسن كيكة يا جماعة الشكل، أول شيء بالشكل، شوفوا من أحسن كيكة. أحسن. لا. هذه. شوف هذه تشيز كيك وهذه وشو؟ أنا أكره chocolate cake. أنا أحب chocolate. Okay الحين لازم نجرب يا جماعة، لازم تعال تعال. أنا اللي بجرب صح ولا لا؟ صح. أنا بقطع لك، والله أنا اللي قطع. لا لا أنا يا بابا أنا. يلا بسم الله، وش نجرب أول شيء؟ طبعا يا جماعة بنجرب قطعة بسيطة ونحكم عليها. اصبر اصبر، أنا بجرب الحين، لازم أذوق عشان نشوف وش أحسن. يلا let's go، بسم الله. لا لا واخري واخري. لا لا لا، أنا اللي باكل ولا أنت؟ في دقيقة دقيقة، بسكوت. واخري. أقول توت أنت وش مسوية في الكيكة؟ ها؟ هذا مو أنا مسويه. هذه كيكة توتو ولا شكل مجسم. سلايم. تقول واخري لولا. والله شكلها تشهي يا جماعة. شوف زبدة كيكة توتو سبحان الله. سكين. أوه يلا عطني ملعقة. خلينا نجرب. بسم الله. ايش فيك؟ حلوة ولا ما هي بحلوة؟ تزحلق توتو. لازم تجربين كيكتك. شربها حرام. اقول توتو انت جايبه حصاة تحت. الحمد لله على النعمة، لازم نجربها يا جماعة. خربت والله خربت يا جماعة. بسم الله. هذا مو حق وسخنا الدنيا. بسم الله. لا حلوة حلوة. كلها كلها حصاة، هذه حصاة إلى صدق. حلوة حلوة يا توتو والله. تعال يلا توتو. حلوة يا توتو والله. الحين نجرب كيكة لولو. طيب الحين يا جماعة أنا بجرب كيكة شو اسمها لولو. بسم الله. واخري قربوا يا جماعة، قربوا معنا. من هنا من هنا من هنا من هنا بابا. يلا يلا من هنا. بسم الله. امسك امسك الصحن انت. انت خربت، جبت العيد. انا جبت العيد ولا ما جبت العيد؟ انا بشيء صغير، انا ما بشيء كبير. ها حق التوتو حصاة صح؟ اي حق التوتو، هذا حلا بيت يا حبيبي، هذا حلا بارد يا جماعة، ما يقارن مع كيكة كبيرة. ترى ما يقارن. يلا ذوقي. توتو صح انت ما جربتي صح؟ ايه. امسكي امسكي توتو امسكي. الملعقة. اي صح صح بالملعقة. روحي خذي ملعقة يلا. حلو. والله؟ خلينا نجرب يا جماعة. لا! وشو؟ على لسانك. لا يا حبيبتي أنا عارف. ما هنا. خلينا نشوف. يلا ها. والله يا جماعة انها لذيذة هذه. هذه أحسن من هذه صراحة بالنسبة لي أنا. بس أنتم وش تشوفون شكل أحسن هذه ولا هذه؟ اي والله. يا بنقص شو اسمها توتو. ما تعرفني أنت. لا ما أعرفك ناسيك. يلا. واخري واخري واخري. وين وين؟ تعال تعال تعال، أنا أعطيك أنا أعطيك أنا أعطيك. طبعا يا جماعة توتو جابت لها صحن صغير على مقاسها. طيب أنس يويو تعال أنت تعال. طبعا يا جماعة أنس ويويو يبون كيكة، وش تبي كيكة هذه ولا هذه؟ هذه حصاة، هذه حصاة. اختار يلا ها. بنشوف وش يبون يا عيال، يلا ها وين تختار؟ ها ولا هذه؟ ايه كفو. كيف كحسن؟ وش اسمه؟ أنا كبيرة يويو. لا. ها؟ يعني ماما بتاكل مع daddy. اي ماما تبي تاكل معها، تبي تجربها ماما. يا ماما جربتها في المطبخ. والله يا جماعة قوية. انت شو مسوية فيها؟ أنا أبي هذا. طب حصاة. حتى هذا ما يقطع زين. يلا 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 يويو، وين الصحن حقك؟ وين الصحن حقك؟ هذا الصحن حق يويو. بسم الله، اصبر اصبر، لا تعلم علي يويو. ها ترى ماما امسك والله يويو، تعال اضربها من هنا عشان تطيح. يويو يويو لا تطيح. ابشركم يا جماعة نجحت العملية، راح انتوا ما راح، نجحت العملية بنجاح يا جماعة. هادي. ها شوفوا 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 شوفوا. سكينة. يا سكينة خلاص، وأنا؟ حطيت سكينة. أبي هذه. سكينة هنا. بابا. صح، ما سوينا الأنس. أنس لازم نغسل هذه. المفروض ان انت بابا. ها روح غسل هذه بالله. اليوم تشحن لي الروبلوكس. خلاص بس روح راح اغسلها، راح اغسلها يلا. لا لا خل لو تغسلها. شوفوا يا جماعة باقي الأنس كيكة نعطيه. شوف يا أنس راح أعطيك صغيرة أنت، لا أقصد يعني كبيرة، بس انتبه، لازم تخلصها. okay؟ دقيقة دقيقة دقيقة. هو أبي بعد. تبي بعد؟ لا هذه وبعد. توتو ادخل. مع السلامة النوسي. ها خلاص يا توتو بالعافية. لا، اخري لا، اخري. بعد. لا لا خلاص خلاص، عاد مو بكل شوي هذا. لا شاطر. سكري، علم سكري. ماما. تعلمين ماما، انا اعلم ماما، ما هو بدي تعلمين. ها امسكي. بس كذا، بس كذا. وش انت؟ لا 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 ما تقدر. لا يا توتو، لا خلاص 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 يا توتو، لا خلاص خلاص خلاص، خلينا نحط هذه هنا. خلاص يلا. شو اسمه، غطي هذا، غطي الكيكه، غطي الكيكه عشان ما تخرب، عشان نجي بعد شوي ناكل منها. احنا الحين، شو اسمه، نبي نروح انا وياك يا توتو. لا توتو، توتو لا، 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 لا توتو، please، please توتو، لا توسخينها معنا، معنا توتو. لا توتو، توتو، توتو. الحين عشان. عشان وشو، عشان وشو انت؟ ها؟ إيه، حقت لولو يا. عشان يقولون حقت لولو يا. والله يا توتو، شوفوا، شوفوا توتو شكلا كيكه احسن، لكن طعما لولو احسن. عرفت يا توتو؟ طعم حلو هذه، بس انت شكل كيكتك احلى، صح يا جماعه؟ توتو! السلام عليكم. اليوم يا جماعه راح نسبح في المسبح كم؟ يوم كامل. okay؟ يلا جاهزين؟ يلا let's go، يلا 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 يلا، كل واحد يطب. هذا في سيكل، في سيكل، طبوا. سلم يا جماعه، جيب لهم سلم. انا خايفه وشو؟ خايفة. خايفة توتو يا جماعة. وأنت خايفة؟ إيه. خايفة أنت بنت أنت؟ لا. أنت ولد أنت تقول خايف. ها. 1 2 3 جو. بسم الله الرحمن الرحيم. أنت خايف؟ إيه، كفو. يلا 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 let's go. اصبر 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 اصبر. بسم الله. let's go. عاد أنت أخف واحد، أهم شيء إن أخف واحد أخليه آخر شيء. ليش؟ عشان ما أتعب. أوه، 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 أوه. بسم الله بسم الله عليك أنت. بغى يطيح يويو. أغلق، أنا أغلق. لا يا حبيبي ما غيرك. شوفوا يا جماعة، شوفوا احنا قررنا ايه لا تسوون شيء يا اليويو. شوفوا يا جماعة، احنا قررنا ايش؟ ان نكون 24 ساعة في المسبح. وش يا توتو؟ خلاص تروحين الحمام. لا لا ما تخس، لا ما تخس. ما بدينا، ما بدينا، ما بدينا، ما بدينا. أنا دخلت أنا ما دخلت. لا أنا بس أعلم ماما الحين تجيب لنا الأغراض وتجيب لنا الأشياء. يلا بشيلك، بشيلك. يلا ها. توتو تقول طفي الكاميرا، خايفة إني أحملها. توتو. بدأت تعدمني توتو.